اهلا وسهلا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اموركم مزيان؟ كي صبحتوا؟ بخير؟ اموركم مزيان؟ كي درتو مع هذا الجو اللي بدا كيبرد؟ اللهم لك الحمد يا رب ترزقنا الشتا. على هادشي اللي كنشوفو، هادشي علاش ربي ما بغاش يحن علينا. والله العظيم راني قلت لكم عينا ما نسكتو وعينا ما نصبروا، وقلنا دابا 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 بنادم يفهم راسو، ولكن هادشي بزاف، هادشي بزاف. مهم اخر فيديو لحت السريعة، قالت لك هي موجودة المعاطيه وفرحانه بالولادة الجديدة وتيراشراش ما تيراشراش، حيتاش القناة جديدة اللي فتحوا تفعلات ليهم ودابا قالت لك غادي يخدموا عليها. حنا صراحة ما كرهناش الناس كاملة تخدم، واكيد هذه فرصة من عند اليوتيوب ان الناس كتخدم وكتدخل واحد salaire، علاش لا؟ ولكن يكون محتوى اللي محترم، ماشي انك انت دخلتي بواحد الطريقة اللي ما يمكنش. وهاد الطريقة بعدا باش نتوما كديروا الفلوس تيراشراش ولا ما تيراشراش، انا بعدا كنقول باز لوجهكم وباز لوجهك انت خصوصا، لانك كيف ما كتقولي انك انت امراة مجازه وزعما قارية واعية وعارفه بزاف د الحوايج. سمحي لي واخا تكوني ما عرفت فين واصله، ولكن هذا المستوى اللي انت كتهضري به مستوى زنقاوي. انا ما غاديش نجبد لك والديك وما غاديش نهضر لك على والديك، ولكن هذا مستوى زنقاوي كيبين على المستوى المنحط ديالك. بغيتو تخدموا راجلك ما خدامش ماشي مشكل، ولكن ماشي بهذه الطريقة باش انكم تنشروا الغسيل ديالكم اولا شي حاجة اللي كطرا يعني فراش الزوجية. حنا اللي غادي نقولوا في الاول لان كلشي حطيتوه. دابا كتقولي انا ما غاديش نشكك في الحمل ديالك لان داكشي اللي يعلمه الا الله سبحانه وتعالى، ولكن كنتمنى بصح انك تخرجي وتكذبي الناس بانك حامله، كيف ما قلتي دابا في هذا الفيديو الاخير بانك هاد القناة الجديدة غادي ديري مع الطبيبة وغادي تشوفوا زعما غادي توري l'échographie وبزاف وبزاف وبزاف. صراحة لان نشوفوا واش بصح هادشي كاين ولا ما كاينش، لان حتى الزوج المصون ديالها بوفاد زعما دار الكاميرا على الكرش ديالها كتبان انها حامله، والله اعلم، الله اعلم، لا يعلم الغيب الا الله سبحانه وتعالى. كنتمنى بصح انك تكوني حامله وتهرسي هاد الضجة هذه كاملة، وزعما ما يبقاش هاد اللبس هذا كامل، لان ما يمكنش بان نتوما اي حاجة كتصوروها نتوما بيت نعاس وصورتوها، اي حاجة كتصوروها اي حاجة، ما يمكنش زعما هاد اللحظة هادي انك انت حامله وباغا تفقسي الطرف الثاني وما تصوريش، هادشي ما يمكنش. يعني هنا فين جا اللبس ديال الناس اولا ديال المتفرج، كيفاش غتفوتكم هاد اللقطة اللي غادي دير لكم les vues، خصوصا انكم نتوما كتقلبوا غير على ال buzz والحاجة اللي غادي تبينكم. فهنايا فين وقع اللبس، لان ما يمكنش ان هاد الحاجة ما تستغلوهاش. نقولوا كنتم مبرزطين مع هادشي ديال المحكمة ولا اللي الجلسة عندكم اليوم كاينه الجلسة اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا شنو غادي يكون، مع العلم ان قال لك كاين شي اضراب ديال المحاماة او لا، الله اعلم. المهم حنا ما غاديش نشوفوه، اللي كما كنشوف حنا دابا راه كاينه ضجه، زعما كاين الناس قدام المحكمة ديال فاس، غنشوفوا شنو غادي يطرا، واش بصح الاب هو المغتصب، واش بصح الولد اللي اتهموه واش هو المغتصب، واخا انه هو قال لا، واخا ان والديه قالوا لا. غنشوفوا شكون، واش كاين طرف ثالث اللي هو المغتصب وما بغاش يبان، واش هو العم اللي اصلا في الحبس. يعني هادشي كامل غادي تبين المحكمة. خلاصه القول على هادشي كامل اللي كيطرى لهاد العائلة المصونه اللي حاشا ولله واش تكون اسره مغربية ولا باش يكون اب مغربي، اللي حنا كنعرفوا بان الاب المغربي راه يلاه كيفتح الباب راه المخاد كيديروا جوج جوج. الشريف الا كنتي بصح كيف ما كتقول اب مغربي، انا ما غاديش نقول انك غتكون سلطوي مع بناتك ولا لا، ولكن كاين واحد الحاجة سميتها الاحترام. واش بما ان الطفلة او لا ديك باقا طفله مغتصبه وانت عادة مزيد كتلبس فيها وكتخرجها وشنو داكشي هذيك الدعاره بالعلن، حشومه وعيب وعار. فين هي الرجولة؟ فين هي الشهامه ديال الراجل؟ غتقول انا اب متفتح. اسمح لي، هذا ماشي التفتح، هذا سميتو الفسق. هذا ماشي التفتح، هذا الكلاخ. الكلاخ ما عمر التفتح ما كان بديك الطريقه. ما عمر التفتح ما كان بان بنتي، انا بنتي ما عارفش شنو طاري ليها وكنضحك وكنزغريت وفرحان، زعما انا راني دون تسوق. انت راه مضروبة فيك العظم، واصله فيك العظم، وحاس بها وطالع معاك السخون، ومازال ما بغيتي تحشم، مازال ما بغيتي تحشم. ولكن المغاربة كاينين، المغاربة كاينين، والناس الحرار كاينين، والرجال كاينين، كاينين الرجال. ما كنهضرش على الرجال ديال سيتي حياتي، كنهضر على الرجال ديال الرجال ديال الرجال، ومنهم بزاف الرجال اللي واقفين على الصح، وهما اللي واقفين دابا في المحكمة وكيتسناو يشوفوا شنو غادي يكون. ما عرفتش، انا عندي احساس بان حتى اليوم ما غادي يكون حتى شي حاجه، ولكن ان شاء الله، ان شاء الله يكون خير. المهم قالت لكم هي موجودة للمعاطيه، موجودة لاي حاجة فيها السخون، وموجودة للترشراش، وان شاء الله الولادة الجديدة وهذا وهذا. لا لا، بغيتو تخدموا في قناتكم خدموا، حتى شي حد نحبسكم، لان اليوتيوب ما ديال حتى شي واحد، على قولة الاباطره ديال الماريكان. ولكن باش انكم تنشروا الغسيل ديالكم وتضرب في مرتك الاولى اللي هي باقا لحد ساعة على الذمة ديالك، وبناتك كيشوفوا فراسك، راه الدنيا كدور، الدنيا كدور، وهذوك البنات غادي يدوروا حتى يدوروا وغادي يرجعوا عند امهم. وها انت غتشوف، غادي يرجعوا عند امهم، لان ما كاينش، ما غاديش نقولوا ما كايناش شي مرت الاب كتحن في ولاد راجلها. كاينين، كاينين. انا شفت حالات اللي كانت مرت الاب صارمه، وشفت حالات اللي كانت مرت الاب حنينه في ولاد راجلها. انا ما غاديش نقول ما غاديش زعما ما كتبغيهمش ولا حاشا، واش غادي ما غاديش نعرف انا راسها شنو كيدور فيه. ولكن البنات كيبغيو امهم، كيبغيو باهم، لان اي فتاة بابيها متعلقه، ولكن ماشي بديك الدرجة اللي كدير انت، انك تخرج وتقول المراة حلوفه. ما عرفتش شكون الحلوف، ما عرفتش شكون الحلوف، يا راس الحلوف، يا راس الغيس. ما عرفتش قالت ليه، نسيت، كنتفكر دابا، كنهضر وكنتفكر. قالت ليه جوج حوايج ما تحيدهمش واخا يعطيوكم عليهم الفلوس، ما تحيدهمش: بوكريشه زعما اللي هي شعراتك وسميتو والسنان، لان قالت لي Hollywood smile ما كتجيش مع الرجال، وبوكريشه لان الكرش زعما هي اللي شهراتك، السمية اللي دارت boom زعما على قبلك. ايوا يا بوفاد، شغنقول لك؟ ساعتك قريبه تسالي، ساعتك قريبه تسالي. ما كرهتش انا بصح نيت، ما كرهتش انك بصح تكون كتخدم كيف ما كتقول وتجمع دوك البنات وتكون مصون بهم، ولكن هادشي اللي عطا الله. تسناو الفيديو جديد في المحكمة ان شاء الله. السلام عليكم.